बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मशकूर हूँ जनाब मोहतरम सब्ज़र अली मोहसिन भाई का, जिन्होंने इस बबरकत महफिल में शिरकत की दावत दी, और दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक हम सब की हाज़री को अपनी पाक बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल والحمد لله والحمد لله رب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على وسلام على المرسلين والحمد لله وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين الله أكبر بسم الله الرحمن والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك
وللآخرة خير لك من الأولى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله أكبر. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فأما